ها خير، رايد تشوفني شكو؟ عبد الحي، انا لبست الحذاء مالتك وانقطع. منو قال لك تلبسه وليش ما قلت لي؟ الحذاء لقيته مقطوع. عبد الحي اقعد، خلنا نفهمك بالسالفة، بس اقعد، مو انا ما قاطع. شوف الحذاء مقطوع، الحذاء اريده كل ما فيه، تخيطه تشتري له واحد جديد ما عليه يعني. يلا ريد حذائي، منو قال لك تلبسه؟ يا قال لك انا علمك بسيطة. عبد الحي، عبد الحي، مو انا اللي قطعت الحذاء، مو جاي اقول لك مو اني، مو انت ما تفهم شنو، مو انا اللي قطعت الحذاء. انت لبسته وقطعته، اريد حذاء جديد. يلا هاك اخذ، اذا انا قاطع الحذاء يلا اضربني موتني، يلا يلا، مو انا قاطع الحذاء، يلا موتني، يلا اقتلني اذا ما تصدق. ما تسوى قتلك على مود حذاء، بس انت ما تستحي، لو تستحي ما لبسته. ايش كبرك ايش قدك ما تشتري لك حذاء، ايش مالك ما تقول لي؟ هاك هذا مسدسك تشفيني شرك. الحذاء خيطه اريد اطلع بيه خوش. ولك اوقف، ما عندي فلوس اخيطه. انت شوف بالله منو هذا منطيه اله؟ شمال هذا مخبط؟ شنو هاي مو حذاء يزعل؟ شنو مو هو؟ منو منطي حذاء المرات؟ ها انت منطي اله؟ اي انا انطيته له. شنو يعني نمونه؟ نمونه مو تعال شنو؟